جايز كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر كو فوز الي بيان. مرحبا بكم فيديو جديده في قناه امل الفي. اليوم غنهضر لكم على الصيام المتقطع. كيف ما قلت لكم في الفيديوهات السابقين جربت بزاف الصيام المتقطع سورتو مع الريجيم الكيتوني او الريجيم لو كارب. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش ان كوا سا كونسيست هذا لو ريجيم غنخلي لكم لو لين هنايا، سيروا تشوفوا تاخذوا افكار على هذا الريجيم اللي عاونني انني نفقد 15 كيلو. بدا عندي مشاكل ديال ثبات الوزن، راكم عارفين ديما الوزن اللي كيكون كيتفقد في الاشهر الاولى كيكون الوزن اولا النزول في الوزن كيكون اسرع، من بعد كيبدا الثبات. دونك بقيت دي بلوس اي دي موان دي بلوس اي دي موان. بغيت الموضوع ديالنا ماشي هو الريجيم الكيتوني، الموضوع ديالنا هو الصيام المتقطع. الصيام اللي يقدر يديروا اي واحد اللي عنده مشاكل ديال فقدان الوزن، اللي عنده مشاكل ديال الكوليسترول، ديال مقاومه الانسولين. هو كيعالج بزاف ديال المشاكل بما فيها مشاكل ديال السمنه وديال زياده الوزن. هو الشيء اللي شجعني انني نتعمق ونفهم كومون سا سباس، وقلت علاش ما نديرش لكم فيديو باش نوضح لكم شي شويه كومون سا سباس، شي حاجه اللي هي سهله. مي كاينين الناس اللي كيقول لك كيتخوفوا منها، الوغ كو كاينين دي زاستوس باش الواحد يقدر يصوم مده اطول بلا ما يسخف. بالنسبه للصيام اللي غنهضر عليه اليوم هو الصيام ديال 16 ساعه و8 سوايع، يعني كتصوم خلال 16 ساعه وكتاكل خلال 8 ديال السوايع. غير ديك 16 ساعه ما كيكونش عندك الحق تاكل الماكله، يعني دي غوبا اللي هما كبار. كيكون عندك الحق انك تاكل، تشرب القهوه، تاخذ اتاي بلا سكر، تاخذ دي تيزان لويزا، يعني مشروبات اللي يكونوا زيرو كالوري وما يكونش فيها كاع السكر نهائيا. يعني ما غاديش تطلع لك الانسولين في لو كور. علاش؟ حيت هذا هو الهدف ديالنا من الصيام المتقطع، انه الانسولين ديالنا يكون هابط، كمصا ما يكونش تخزين ديال الدهون، بالعكس يكون هناك حرق ديال الدهون. كاينين ناس اللي غيسمعوا 16 ساعه غيتخيلوا ان 16 ساعه شي حاجه اللي هي صعيبه بزاف. فينالمون راها ما صعيباش. علاش؟ لانك ديك 16 ساعه كتدخلها في الوقت ديال النعاس ديالك. باغ اكزومبل كتنعس 8 ديال السوايع اولا 10 ديال السوايع، غتحاول تحبس العشاء بكري، انك تاخذ العشاء ديالك باغ اكزومبل مع 8 ديال العشيه. ما غاديش تعاود تاكل من مورا 8 ديال الليل. شرب لك قهوه، شرب لك ماشي القهوه في الليل، شرب لك تيزان، شرب لك لويزا، شي حاجه اللي ترخيك باش تنعس مزيان. ولا غتلي في الصباح منين تفيق باغ اكزومبل تفيق في 9 ولا في 10، اخر الماكله ديالك حتى ل 12 باش تكون درتي 16 ساعه. اخر الفطور ديالك شي شويه، بدا بقهوه، بدا باتاي، ماشي ضروري يكون فيه السكر. الواحد باش كيوصل كيخلي لو كور ديالو يستافد من ديك الفتره ديال الصيام لو ماكسيموم بوسيبل، ويقدر يحرق فيها الدهون لو ماكسيموم بوسيبل. بالنسبه للناس اللي عندهم مشاكل ديال الضغط ديال الدم ديال الكوليسترول ديالو، حتى هما كيقاد لهم الصيام المتقطع مزيان هاد المشاكل. بالنسبه للعيالات الحاملين او العيالات المرضعات ما كيتنصحوش انه يديروا صيام متقطع اللي يكون طويل. توت فاصون انا قلت لكم شحال هذه جو سوي با ميدسان، جو سوي با نوتريسيونيست، غير كنعاود لكم التجربه ديالي مع الصيام المتقطع مع الريجيم الكيتوني. دونك اي واحد عنده مشكل صحي او لا شك في شي حاجه يمشي يشوف الدكتور ديالو، انا ما عليا والو. دونك هاد الصيام المتقطع اللي انا كنهضر عليه كاينين الناس اللي عايشين به وما كيردوش البال اصلا انهم دايرين الصيام المتقطع. واحد ما غاديش ياكل في الليل غيضربها بنعسه حتى الصباح. دوك اللي كتلقاهم كينعسوا 16 ساعه راه كيديروا صيام متقطع بلا ما يحسوا، وكيكونوا كيحرقوا الدهون في ديك الفتره. داكشي علاش الواحد يحاول يقد وقته، يخلي العشاء ديالو يكون بكري شي شويه اولا الغدا ديالو يكون مأخر شي شويه، على اساس انه يحبس الماكله قبل ما ينعس، ومن يفيق الصباح ياخر الفطور ديالو باش يكون صام ديك 16 ساعه اللي هي مفيده بزاف للجسم ديالو، اللي غتعاونو بزاف في فقدان الوزن. دونك كيف ما قلت لكم في فيديوهات سابقين، بالنسبه للناس اللي عمرهم ما شافوا الفيديوهات ديال اللي عندهم علاقه بفقدان الوزن نخليهم لكم هنايا. غتدخلوا لاشين غادي تلقاوهم في لي فيديو اللي كاينين الاولين. انا كنتبع الريجيم الكيتوني اللو كارب اللي دابا ولات عندي تقريبا بحال لايف ستايل. هذه دابا تقريبا من افريل وانا متبعاه. دونك شحال دابا واحد 8 شهور 7 شهور ولا 8 شهور، يعني ولفوا الجسم ديالي. كنلقى راحتي فيه ملي كنحبسو ولا كنحاول ندير شي شويه ديال لي بيتيس في الماكله، كنحس براسي عيانه بزاف ما قداش، لان داك الريجيم بحال عطيني واحد الباور اللي هي زايده. و بلوس ملي كان اسوسيي ليه ريجيم الصيام المتقطع اللي ولا عندي عادي، حيتاش ما بقاش كيجيني الجوع في ديك الفتره نهائيا، كنلقى نتائج اللي هي احسن، كيبدا المورال طالع. دونك ميزا باغ فقدان الوزن كيخلي الواحد كيقاد ماكلتو، يعني في الليل كياكل قبل ما ينعس، المعده ديالو كتكون مرتاحه، كتفيق في الصباح تشرب قهوه ديالك عاد كتفطر بشويه عليك. دونك فوالا هادشي علاش درت هاد لا فيديو. خلال دوك 8 ديال السوايع كاينين الناس اللي غادي ياخذوا فطور وغدا، كاين ياخذوا فطور عشاء، كاين اللي غياخذوا بثلاثه. مي هو اون غرو في خلال 8 ديال الساعات الواحد ما كيكونش قادر ياكل بزاف. يعني غادي تاكل مثلا في 12
ما تقدر يجيك الجوع حتى لديك 4 حتى لديك 5 الا كليتي وجبه اللي هي متوازنه واللي هي هيلثي. انا شخصيا كنفيق في الصباح كنشرب القهوه ديالي، كنفطر مع ديك 12 الوحده، كنفطر وجبات اللي هي يعني مزيانه بالنسبه للناس اللي باغيين ياخذوا فكره على الواحد شنو كياكل في الرجيم الكيتوني. راني درت فيديو ديال وات اي ايت ان ا داي، غنحطها لكم هنايا حتى سيروا تشوفوها. ملي كناخذ داك الوجبه ديال الفطور كنقدر نبقى صابره حتى العشيه ديك 7:30 وكنتغدى ونتعشى او ميم طون. يعني عندي جوج ديال لي غوبا بلوس ان سناك سي لو فو، الا حسيت بلاصي فيا الجوع ولا كنت درت سبور ولا شي حاجه كناخذ ان سناك ما بين هاد لي دو غوبا. سينو بور مو انا دو غوبا اي سون لارجومون سوفيزون. دونك فوالا هاد الفيديو بغيتها تكون قصيره غير باش تعطيكم فكره على الصيام المتقطع كيفاش داير وشنو هو لو كونسيبت ديالو. لا فيديو سالات، جيسبر تكون عجباتكم وكانت خفيفه على قلبكم. نحاول ندير لكم فيديوهات حدا اخرين اللي عندهم علاقه بالموضوع ديال فقدان الوزن بيسكو عجبوكم هاد المواضيع في القناه. باسي ان تري بون جورني اي ا بيانتو.